السلام عليكم، أهلا بكم بقناتنا. واليوم طبختنا الجديدة هي الأضلع أو الريش مع التكة بالفرن. أرجو أن تدعمون قناتنا بالاشتراك وتفعيل الجرس ومتابعتنا على الانست. مكونات الطبخة هي أضلع وعندنا لحم هبر تكة ينقطع قطع متوسطة الحجم، ورش الصينية بزيت الزيتون، ونخلي مكعبات اللحم في وسط الصينية، ونخلي الأضلع النوب دار ما دارها، ونملحها رشة من الملح. الملح طبعا حسب الرغبة. وهنا عندنا ثوم، هم الثوم حسب الرغبة، يعني كل إنسان ورغبته ايش قد يحب يخلي ثوم. احنا نحب الثوم هواي. عندنا هنا رقان رش له رشة خفيفة هم حسب الرغبة. وعندنا هنا ثوم مجفف مطحون همين نرش له. وعندنا هنا فلفل أسود، ونخلي الليمون همينه. هذا هو. وهنا زيت الزيتون همه أرشها ونتبلها جيد. وهنا نقصص قطع فلفل بارد أي لون. وهنا عندنا ملعقة دهن حار، ونسلفن الصينية ونخليها ساعتين تتبل. هنا عندنا بصل نقصصه قطع، وطماطم هم وفلفل بارد، يعني نسوي طبق كامل خضروات. خلي له همينة واحد فلفل حار عود، ورشة زيت الزيتون، وندخلهن هنا والصينية بالفرن. الفرن طبعا حسب، نخلي صينية الفرن 250 من فوق ومن جوا. والمدة حسب اللحم، يعني نجيسه شوف اللي متى ما استوى نطلع. هنا صينيتنا استوت. بعد ما استوت احنا محضرين نكون عجينة عاجنينها ومحضرينها على جنب مخمرينها. نرق العجينة خفيفة كون مثل الخبز بالضبط، مثل البيتزا. هنا نشقت طبعا العجينة، نصلحها، احنا نصلحها نرقعها وهنا رشيتها سمسم وادخلها بالفرن لمن تكسب العجينة. ناكل شو استوى. جهزت طبختنا، وضفنا هذا الماي اللي نزل من اللحم رشيناه للخضروات حتى تعطي نكهة. واستوت هنا الطبخة. هنا نفتحها، والله ريحة طيبة، ريحة عبت البيت. لينا وعليكم ب70 عافية. وأرجو أن تدعمون قناتنا بالاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد.